السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم फक़िहना फ़िद्दीन। नई अमीन। हम पढ़ रहे हैं सूरतुल बलद, आयत नंबर 10 तक पढ़ चुके हैं। इंशाल्लाह आगे से अदा करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। فلقتحم العقبة، فلقتحم العقبة، وما أدراك ما العقبة، وما أدراك ما العقبة، فك رقبة، فك رقبة، أو إطعام في يوم ذي مسغبة، أو إطعام في يوم ذي مسغبة، يتيما ذا مقربة، يتيما ذا مقربة، أو مسكينا ذا متربة، أو مسكينا ذا متربة، ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة، ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة، أولئك أصحاب الميمنة، أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة، والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة، عليهم نار مؤصدة، عليهم نار مؤصدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.